السلام عليكم، جيسبر تكونوا بيان. رجعنا بفيديو جديد. كاينه مشكله تواجه بزاف ناس ولا هي الصوت تاع الكاميرا ماشي مليح من الاخر، ما تقدرش تعتمد عليه في لي فيديو. على هذيك لازم تستعمل ميكروفون خارجي تسجل به الصوت، ومن بعد تنحي الصوت تاع الكاميرا ودير الصوت اللي سجلته من الميكروفون الخارجي. وهنا تجينا مشكله واحده اخرى واللي هي مزامنه الصوت مع الصوره. وفي هذا الفيديو راح نشوفوا الحل تاع هذه المشكله. كما انا دركا راني نسجل الصوت من التليفون، ومن بعد راح نحي الصوت تاع الكاميرا ونعتمد الصوت تاع التليفون. ما راح نستعمل الصوت تاع التليفون اللي نسجله بالتليفون. اول حاجه لازم ديرها كي تكون تسجل في الصوت تاعك في البدايه تاع الفيديو، دير كلاب هكذا باش في برنامج المونتاج راح ترجع لهذيك الكلاب باش تسينكرونيزي الصوت تاع التليفون مع الصوت تاع الكاميرا. بس كي دير كلاب يطلع المنحنى تاع الصوت وراح تعتمد عليه وتولي له باش تسينكرونيزي الصوت تاعك مع الصوره. ليسونسيال نروحوا لادوب بريمير برو ونشوفوا كيفاش نديروا السينكرونيزاسيون تاع الصوت مع الفيديو. ورانا في الادوب بريمير برو دوك نشوفوا كيفاش نسينكرونيزيو هادو زوج مقاطع. هذا المقطع هو اللي مسجل من الكاميرا وفيه الصوت اللي سجلته الكاميرا، وهذا المقطع فيه غير الصوت اللي سجلناه من الميكروفون الخارجي. كيفاش نديروا نسينكرونيزو هاد زوج مقاطع؟ سيليكسيونيهم في زوج، كليكي على لا دروات دير سينكرونايز، راح تلقاها في البدايه هنايا كليب ستارت، ديرها في الخيار الاخر هنايا وخير رقم 1 هنايا، دير اوكي. راح يبدا يسينكرونيزي الصوت تاع الكاميرا مع الصوت تاع الميكروفون الخارجي. اي والله هكذا يكون سينكرونيزاهم. كما راكم تلاحظوا في الكلاب تاع الميكروفون الخارجي راهي قد مع الكلاب تاع اللي تسجل من الميكروفون تاع الكاميرا. ليسونسيال تقدر ديرها مانيال، كما قلنا ترجع للكلاب هذه تسقمهم ترجعهم مع بعض وحده فوق الاخرى ويكون المقطع تاعك مسينكرونيزي. ليسونسيال وهكذا تقطع هاد المقاطع هادو، ومن بعد دير هكذا تخير المقطع تاع الكاميرا، دير اون لينك تبريمي الصوت تاعها، من بعد تطلع هذا الفوق تسيليكسيونيهم في زوج، دير لينك، ومن بعد تبدا المونتاج وتبدا تقطع. كي يتقطعوا في زوج مع بعض تما يولي هذا متصل بهذا. وهذه هي وصلنا لفان تاع هذا الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقوا في فيديو جديده. سلام.